اخيرا اخيرا يعني قدرت اشوفك واحكي وياك. اخيرا صار لي 6 اشهر انا افتر وراك داحوم. صدق ليش هيك؟ والله غرض شريف، والله غرض شريف، انا اضحك عليك. لا، غرض شريف اتزوجك، بس انت شو اسوي لك؟ ما كنت مصدقه بيها. حقك حقك، والله حقك، بس انا يعني والله شوفي ايش قد تعبت. انا افتريت وراك الدنيا كلها، لاحظ من مكان لمكان، من بيت لبيت، من سياج لسياج، شلون العتاوي اطفر؟ شو اسوي؟ ذبيت لك رقمي ما فاد، ذبيت لك جنسية ما فاد، شنو بعد؟ هو مخلص، بس يلا شو اسوي؟ بس انا الحمد لله يعني اليوم شفتك واريد اشوف اهلك. اي، اقص يوم صوره سيلفي كان غير رجعتي شو اسمه، يعني حتى اتقدم لك واعرف روحي نفسي تلعب يعني نفسي، حتى ان شاء الله تصير قسمه بنتي. شو تقولين انت؟ مستحية، ادري مش ما تحكين، مستحية خجوله، هو سكت علامة القبول مو؟ بي اي والله انا الحمد لله يعني كون نفسي عندي سيارة حديثه، بيس وهيك على البصمة بالرجل هيك فسوت تمشي. اي والله، وعندي بعد موبايل حديث، اذا تبي تشوفي هذا. لا عشان الموبايل هذا موبايل حديث، بس انا هذا شنو هو حديث بس مغلفه بهذا عن العين. اي والله اجيب لك مثله ان شاء الله. هاي ايش قلتي؟ موافقة؟ ما تحكين شنو؟ احكي. هو مو صوتي، صوتي انا، صوتي انا اللي جت، بس اذا ما خليت تبكين وراي.